معك لبنى سهير في هذه القناة، كنكبروا مع بعض بكلمة بلحظة وبصديقة. في هذا الفيديو كيف ما وعدتك في الفيديو السابق غنهضروا على علاش كتعيش علاقات سامة وكيفاش توصل انك تكمل حياتك بعلاقة صحية سليمة وبالتالي أسرة سعيدة. أكيد عيتي من علاقات كتبدا مزيان وكتسالي بمشاعر سلبية وبواحد السمية، ولا من زواج ما فيهش راحة ما فيهش تفاهم، وغتقول مع راسك علاش كل مرة كنعيش نفس السيناريو. اليوم غادي نحاولوا نفهموا الجذور ديال هذا الشيء ونعرفوا فين كيكون الخلل وشنو نقدروا نديروا باش نرجعوا للطريق السليم. اول حاجه كتوصلنا لهاد العلاقات السامه هي التربيه المعتقدات، ان من الصغر الراجل كيتربى على بزاف ديال الهضره سواء كانت صريحه او مبطنه، بحال غتكون سمعتي الراجل ما كيبكيش، ولا غتكون سمعتي كون قاصح ما توريش المشاعر ديالك. الرجوله في دماغك اللاواعي كتساوي السيطره، القوه، الصمت. هنا كتبدا المعاناه صديقي. علاش؟ حيت كتولي كتقمع المشاعر ديالك وكتربي واحد الماسك، ولكن في الداخل ديالك كاين داك الطفل الصغير اللي ما فاهمش راسو، باغي الحنان القبول لكن ما عارفش يطلبه. ومني كتوصل للمرحله ديال العلاقات مع الجنس الاخر، بمعنى الدخول في علاقه عاطفيه، كتولي كتختار منها الطاقه المكبوته، كتجذب نساء ماشي بالضروره غيكونوا سامات ولكن متوازنينش، وبالتالي كتولي العلاقه في ساحه صراع. واحد باغي السيطره والاخر باغي اثبات الذات، وكل واحد كيحاول يعالج هاد الطفل الصغير اللي مكبوت من الداخل ديالك كرجل، والطفله داخل داك المراه اللي في وسط العلاقه. نجيو دابا نشوفوا كيفاش كتصرف وانت وسط هاد المعاناه والكبت ديال الطفوله في مرحله اللي كتكون كبرتي وخرجتي الحياه وليتي كتبني علاقات. الراجل اللي ما متوازنش طاقيا غالبا كيسمح بالحدود ديالو باش يرضي الطرف الاخر، ولا كيبالغ لقصحيه باش يحمي راسو، ما عارفش يعبر على المشاعر ديالو وماشي حاضر مع راسو، يعني عايش برد الفعل ماشي بالوعي. فهاد الحاله كتخليك اما كتختار شريكه كتزيد لك الملحه الجرحه كيف كنقولوا، ولا كطيح في الاعتماد العاطفي، ولا كتحول لشخص سام بلا ما تحس. وملي كتدخل في زواج وكيسالي شهر العسل كيبدا الواقع، ما كتعرفش تواصل مع شريكة الحياة ديالك، كتولي كتهرب من المواجهة في أول نقاش بيناتكم. في أول نقاش بيناتكم كتبان الفجوة اللي في العلاقة وكتحس بالضغط، ولكن ما كتعرفش منين جاي هذا المشكل. كتعيش واحد الفراغ داخلي وكتحس باللي شريكة الحياة ديالك ما كتفهمكش، وكتقول ياك ما زلت في الاختيار، وفي الحقيقة هو أنك ما عطيتيهاش فرصة تفهمك أصلا. وكتولي العلاقة عايشة غير على الروتين والمشاكل والطامة الكبرى اللي هي الصمت القاتل. وهالشي ماشي حيت الحب ما كاينش، ولكن حيت التوازن الداخلي ما كاينش. من بعد ما أخي وصديقي عرفتي المشكل والأسباب ديالو ودرتي أهم خطوة اللي هي الاعتراف، واعترفتي بأنه هناك صدمات في الطفولة وأزمات نفسية مكبوتة، هكا غتكون واجد أنك تطبق الحلول وتدخل في الوعي الجديد. أول خطوة هي توقف وتاخد وقتك وتفهم شكون أنت وإيش باغي. 2 راجع علاقاتك براسك بالمشاعر ديالك وبالأنوثة والرجولة اللي بالداخل ديالك. 3 غادي تسمح لراسك بالمرونة، بالتعبير، بالبكاء، بالضحك، وتطلب الحنان بلا ما تحس بالنقص. غتقول لي نضحك، نقول لك فاش كتضحك اجي تعرف شنو اللي كيوقع في الجسم والعقل ديالك. الضحك كيحفز افراز هرمون السعاده بحال الاندورفين اللي كينقص التوتر وكيعطيك شعور بالراحه والفرح، كيقوي المناعه، كيهبط التوتر والقلق، كيخلي التنفس اعمق وكتاخذ اكسجين اكثر وكتنشط الدوره الدمويه، كيقوي علاقاتك في الزواج بين الاصدقاء وحتى في الخدمه، وكيخلي العقل يشوف الامور بايجابيه وما كتبقاش كتهز الدنيا فوق كتاف. الخطوه رقم
جوج هو انه غيخليك تخدم على الحدود ديالك، غتعلم تقول لا بلا ما تحس بالذنب، غتبدل النظره ديالك على الحب ماشي حرب، ماشي تضحيه، ماشي خوف. الحب هو شراكه بين جوج ناضجين كل واحد فيهم توازن على راسو. في اخر المطاف انت كتستاهل علاقه صحيه فيها راحه حب وامان، ولكن خصك تبدا بنفسك. انا معك في الطريق وغادي نبقى نهضر على هذه المواضيع باش نزيد نعاونك تلقى الوضوح والراحه. الا وصلتي لهاد الدقيقه شكرا بزاف من القلب على الاستماع، وما تنساش تخلي تعليق واش كتشوف راسك في شي حاجه من هادشي. شاركنا بصراحه الراي ديالك. وصلنا لاخر فيديو، تهلا في راسك الى فيديو جديد ان شاء الله.